السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي وإخواني في الله، اليوم إن شاء الله غادي نشرح لكم كيفاش ديروا تصيبوا ال compte ديالكم inDrive moteur وديروا فيه وتسجلوا فيه زعما الموتور ديالكم يا دي 8 S ولا اي موتور. ما عليناش. اول حاجة في الاول كتكون في ال passenger mode وكتبدا هي في الاول مثلا هكا كيكون سميتو كيكون ال compte ديالك بحال باغي تاخد كورسة. تمام. كيفاش كنديرو؟ تدخل لهنا، دير driver mode، من بعد كتكليكي على driver زعما سائق، سائق هو driver. بطبيعة الحال راه خصك تشارجي l'application من Play Store، l'application سميتو inDrive. كتكليكي على motorcycle، من بعد كتعمر ليا هاد الخانات. عندك ال basic info، المعلومات ديالك، هنا كدير فيها صورة، انا صورت لهم غير هاد classe. من بعد كدير السمية، الكنية ديالك، وهنا التاريخ فاش تولدتي، وهنا الايميل ديالك. من بعد كدير next. بالنسبة لل driver license كتكون غير اختيارية، عندك la carte كتصورها اليوم، ما عندكش ما كتصورهاش، زعما ال permis عندك ال permis كتصورو، ما عندكش ما كتصوروش، ماشي مشكل. بالنسبة لل selfie with driver license، هنا كتصور، كدير واحد السيلفي مع driver license ديالك، مع ال permis ديالك. هادشي الا عندك، الا ما عندكش ال permis كتصور مع la carte ديالك. البطاقة الوطنية كتصورها من جزئين، الجزء الأمامي في الأولى والجزء الخلفي في الثانية، وكدير لهم هنا رقم البطاقة الوطنية ديالك. من بعد ال referral code، هاد الكود ما محتاجوش. vehicle info، المعلومات ديال الدراجة ديالك، مثلا حنا عندنا motorbike، وكدير يدية، وكدير اللون ديالها مثلا blue. picture، الصورة ديالها، هنا كتصور ليهم ال motorbike ديالك زعما الدراجة ديالك من اللور. خص تكون هذيك ديالك، هذيك مثلا سميتها البلاكا باينة والموتور باين من اللور، المهم كتصور الموتور من اللور. جاب الله ما عندكش البلاكا، كاين حل، كتمشي عند مول plaque كتقول ليه قاد لك بلاكا على ديك الورقة ديال اللي كيعطيو لك في la visite. مع الاغلبية ديال المدن كتبقى تسنى في البلاكا 6 شهور، 7 شهور، 8 شهور، كتعطل. انت في بلاصة ما تسنى ديك 6 شهور تخدم بها direct. ومن بعد كتصور ليهم الموتور ديالك بالبلاكا من اللور. registration plate، هنا كتكتب ليهم الرقم ديال البلاكا. Certificate of vehicle registration، هنا كدير فيها الصورة ديال الملكية اللي عندك. الملكية هي ديك الورقة اللي كيعطيو ليك في la visite technique، كتصورها ليهم من جوج جوايه. وبطبيعة الحال حنا عندها غير face واحد، يعني نفس ال face غادي تصوروا ليهم في الاولى والثانية. وهنا غادي دير فيهم فاش من عام تصيب داك الموتور، مثلا داك الموتور تصيب في 2025، تصنع هو في 2025، كدير done. هما المعلومات ديالك كتكون دخلتيهم كاملين، basic info المعلومات الاساسية، driver license الا عندك، الا ما عندكش ماشي مشكل، السيلفي مع driver license، ال selfie مع ال permis الا ما عندكش ال permis، ال selfie مع la carte nationale ديالك، la carte nationale من جوج جوايه، ال referral code هذا ما محتاجوش، vehicle info كتدخل المعلومات ديال المركبة ديالك، criminal record certificate. بالنسبة لهذه ديال criminal record certificate ماشي ضرورية، يعني ماشي ضروري الا كانت هي كاتبين لك optional، optional هي ماشي ضرورية، الا كانت ماشي ضرورية بلاش. ولكن الا بغيتي انت راه ممكن كتمشي عند البوليس كتخلص ليهم 30 درهم، كدي معاك فوتوكوبي ديال la carte، كيخرجوا لك، كيعطيو لك واحد ال reçu، كتسنى شي يومين واقيلا وكيعطيو لك ديك. بطاقة السوابق الى فاش تخرج لك كتدخلها لهم هنا. بيتي كديرها، ما بيتيش بلاش، وانا بلاش، ما كاينش لاش. الا ما كانش ضروري ما كاينش لاش تمشي تصيبها. صافي، مع كتاكد ليا من هاد المعلومات كاملين كدير done. فاش كدير done كتسنى 24 ساعة وكيجاوبوك. مثلا عندك شي وثيقة ما صورتيهاش مزيان، عندك شي حاجة نسيتيها، راه كيقولوا لك عاود صيفطها لينا. حنا دابا غادي نضغطوا على هاد done باش تشوفوا المرحلة التاليه. Done. دابا قال لك application sent, we received your request, it will take 24 hours to verify your documents, please wait for our notification. قال لك اسيدي غادي ناخذ حتى 24 ساعة باش نجاوبوا لك، باش زعما نتفحصوا les documents ديالك. عافاك تسنى واحد notification غادي يوصلك من عندنا. وبطبيعة الحال كدوز تقريبا 24 ساعه. بعض المرات كتكون دخلتي l'application ديالك في 10 ديال الليل مثلا، 10، يقدر يجاوبك في الصباح وتخدم الصباح. من بعد كدير done، وفاش كيكونوا صافي يجاوبوك مزيان ودخلتي، راه من بعد كيخصك تبقى تشارجي. كتمشي لهاد ال wallet وكدير ال top up، ولكن هاد ال top up ما ديرهاش حتى يقبلوك، حتى يكون ال compte ديالك مريقلي. كدير top up. شتي دابا ما عطينيش الحق ندخل الفلوس. كدير top up ومن بعد كتختار يا اما ب la carte يا اما ب Wafacash، ومن الاحسن تبقى تدخل ب Wafacash، حيتاش la carte طرا ليا فيها واحد المشكل واحد النهار، مشات ليا 50 درهم. هادي اول مرة مشات ليا 50 درهم. بقيت مقاتل معاهم هادي شهر تقريبا، كيقولوا لك لا راه غادي ترجع لك ال compte ديالك، غادي ترجع ترجع، لحد الساعة مازال ما رجع والو. ما عليناش، هذا ماشي هو مرادنا. المهم حاولوا ما تخدموش ب la carte. صافي، حاولوا ما تبقاوش تشارجيو الفلوس لا سميتو l'application ديالك في la carte. المهم كيقطعوا لك هما ال fees ديالهم، كيقطعوا لك 10.4 ديال ال fees و2.08 ديال ال TVA، يعني 12.5%. مثلا 100 درهم كيبقاو ينقصو لك منها 12 درهم ونص، باش غير تكون في خبارك وصافي. وهذا ما كان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي إخواني وأخواتي الكرام والكريمات.